سيستم وماشين. يتألف نظام التخدير من جهاز التخدير أنستيزيا ماشين، والذي ينظم ضغوط الغازات ومعدلاتها ومعدلات عامل التخدير، ودارة التنفس والتخدير أنستيزيا سيركيت، والتي تكون على اتصال مباشر مع المريض، وهي المسؤولة عن إيصال خليط الغاز الكلي إليه بطريقة تضمن نقاوته وتلاؤم ضغطه وتدفقه مع الحاجات السريرية. دارة التنفس والتخدير أنستيزيا سيركيت. الشكل 1 مخطط يوضح عناصر دارة التنفس والتخدير وعبور الغازات خلالها. عناصره الأساسية: 1. جهاز امتصاص ثاني أكسيد الكربون CO2 أبسوربنتس، وهو عبارة عن مرشحات مصنعة من هيدروكسيدات قلوية من الصوديوم، البوتاسيوم، الكالسيوم والباريوم بتراكيز مختلفة، تتفاعل مع ثاني أكسيد الكربون لتشكل الكربونات محررة الماء والحرارة، وبالتالي تحتفظ بثاني أكسيد الكربون داخلها، ويجب استبدالها بنهاية كل أسبوع من الاستخدام. 2. صمامات وحيدة الاتجاه Unidirectional Valves. صمامات الشهيق والزفير وحيدة الاتجاه هي عبارة عن عناصر بسيطة يتألف كل منها من مدخل مغطى بقرص دوار، وعندما يتجاوز الضغط على المدخل الضغط على المخرج، يفتح الصمام ليسمح للغاز بالتدفق داخل المجرى. تستخدم الأقراص الدوارة خفيفة الوزن لتقلل من مقاومة تدفق الغاز، ويمكن أن يعاد تنفس ثاني أكسيد الكربون من قبل المريض في حال تلف الصمام، فشله في الإغلاق التام، أو خطأ تثبيته، مما يسترعي المراقبة والصيانة الدائمة. 3. المحافظة الهوائية باج ريزرفوار هي عبارة عن كيس مطاطي يسمح بتغيير حجم الغاز في دارة التنفس بدون تغيير الضغط في الدارة، كما أنه يوفر وسيلة لضغط الغاز بطريقة يدوية. إضافة لذلك فإنه يقوم بحماية صمام تحديد الضغط APL valve من الضغط الزائد. 4. صمام تحديد الضغط APL valve APL valve، وهو عبارة عن جهاز مزود بنوابض للتحكم بكمية الغازات من دارة التنفس والتخدير إلى نظام الطرد في جهاز التخدير، وتضبط لتفتوح عندما يصل ضغط هواء الزفير إلى أدنى قيمه 0.3 kPa، وعندما يتحكم الطبيب بشكل يدوي بعملية التنفس بواسطة المحفظة الهوائية، فإن الصمام يفتح في حالة الشهيق لسحب جزء من هواء المحفظة إلى نظام الطرد، ويوجه القسم الباقي إلى المريض. وعندما يزيد الطبيب قيمة الضغط على نابض الصمام، فإنه يضبطه ليبقى مغلقا حتى يحافظ على ضغط في دارة التنفس يؤمن انتفاخ الرئتين وعدم انطباق الأسناخ الرئوية على نفسها، وبذلك يفتح الصمام تلقائيا عند نهاية الشهيق. كما يلعب هذا الصمام دورا أساسيا في التحكم بمعدلات تدفق الخليط الغازي والتسربات الغازية في الدارة وبارامترات عملية التنفس. 5. ناخب جهاز التنفس. المحفظة الهوائية Ventilator Air Reservoir Selector. عند اعتماد عملية التنفس الآلية بواسطة الجهاز، فإن صمام تحديد الضغط والمحفظة الهوائية يفصلان عن دارة تنفس المريض، ويتصل جهاز التنفس الآلي بهذه الدارة. أما في حال اعتماد التهوية اليدوية بواسطة المحفظة، فإن الناخب يعمل على فصل دارة التنفس الآلية. جهاز التخدير أنستيتيك ماشين. يتألف جهاز التخدير من مجموعة أنابيب ناقلة لغازات التنفس الأساسية المضغوطة بمنظمات ضغط بريسور ريجولاتورز من اسطوانات أو شبكة غازات المشفى، مضافا إليها عوامل مخدرة وبنسب وتراكيز محددة، ويزود معظمها المريض بغازات الأكسجين وأكسيد النيتروز والهواء، وبعضها يزوده بالهيليوم وثاني أكسيد الكربون، وتحتوي على مبخر أو أكثر لتبخير عوامل التخدير، وهي الهالوثانو، انفلوران، سيفوفلوران، والديسوفلوران، بالإضافة إلى دارات تحكمية بالضغط والتدفق، ودارات تحسس وقياس للغازات، وأنظمة إنذار لتنبيه الأطباء عند نقصان معدل الأكسجين عن حدود الأمان. الشكل 2. دارة جهاز التخدير
1. المبخرات Vaporizers، وهي أجهزة تضاف إلى نظام التخدير لتبخير عوامل التخدير وإضافتها بنسب محددة، عادة ما تكون أقل من 5%، إلى خليط الغازات، وقد يزود الجهاز بأكثر من مبخر لكل عامل مخدر على حدة. الشكل 3. البنية الداخلية للمبخر. الشكل 4. أنماط من المبخرات يدخل الخليط الغازي المؤلف من الهواء والأكسجين وأكسيد النيتروز إلى المبخر، وينقسم إلى قسمين بواسطة تحويلة مخروطية، فيدخل أحد القسمين إلى حجرة المبخر، ويعبر الآخر إلى دارة الخرج بدون أي تعديل عليه، فيتعادل القسم في حجرة التخدير مع تركيز عامل التخدير المشبع فيها، ويعبر بعدها الخليط المشبع إلى ما بعد المخروط ليختلط ويعدل بالقسم غير المشبع ببخار عامل التخدير، وبالتالي يضبط تركيزه في الخليط الكلي. 2. مؤاخذ الغاز المضغوط Compressed Gas Inlets. يدخل الغاز المضغوط من الجهاز إما من توصيلات المشفى أو من اسطوانات الغاز المضغوط جدا عبر خراطيم مرنة على الجهاز، مميز بشكله وبلونه لمنع الخطأ في التوصيل، ويحقق التصميم المعياري لكل زوج مدخل خرطوم نظام الأمان الذي يعتمد على نصف القطر DASS. كما تملك أجهزة التخدير أيضا حوامل تحمل أسطوانات غاز مضغوط صغيرة الحجم وتثبتها على الجهاز، وذلك لحالات الطوارئ في حال تم الاحتياج إلى استخدام غازات غير تلك التي في الأنابيب أو الشبكة. وبنفس الطريقة تتميز هذه الحوامل بالنوعية، أي أن كل حامل يحمل نوعا متميزا من الإسطوانات، وبذلك تحقق نظام الأمان المعتمد على الأقطاب PASS. 3. مقاييس ومنظمات الضغط Pressure Regulator and Gauges. تظهر المقاييس الموجودة في مقدمة جهاز التخدير ضغط كل من الأنابيب والأسطوانات، ويدخل الغاز من الأنابيب إلى جهاز التخدير بقيمة للضغط تتراوح 45 إلى 55 بيسيج، أو ما يقابلها 310 إلى 380 kPa، بينما يدخل الغاز من اسطوانات الغاز المضغوط بقيمة قدرها 1000 PSAG أو 1379 كيلو باسكال. تقوم منظمات الضغط لكل مدخل اسطوانة غاز بتقليل الضغط حتى 45 بيسيج، أي أن منظمات الضغط تقوم بتأمين ضغط مستقر نسبيا على الخرج. تتوحد الأنابيب من نظام الغاز مع الأنابيب القادمة من أسطوانات الغاز لتشكل خطنا واحدا لكل نوع من أنواع الغاز. 4. مقاييس ومتحكمات التدفق Flow Controllers وميترز. يقوم صمام إبري منفصل بالتحكم بمعدل تدفق كل غاز مضغوط، حيث يعمل تدوير قبضة موجودة في مقدمة جهاز التخدير بعكس اتجاه دوران عقارب الساعة على فتح الصمام الأبري، ويزيد من التدفق، بينما دوران القبضة بعكس عقارب الساعة فإنه ينقص من التدفق أو حتى يوقفه. وتتوضع مقاييس التدفق فوق كل قبضة تحكم بالتدفق مشيرة إلى معدل التدفق الناتج. يتألف مقياس التدفق من أنبوب زجاجي يحتوي على كرة خفيفة طافية. القطر الداخلي للأنبوب أكبر في الأعلى وأقل في الأسفل، ويتدفق الغاز عبر الأنبوب المستقيم طوليا دافعا الكرة الطافية في الهواء، ومقدار ارتفاع الكرة في الهواء يتناسب مع تدفق الغاز. تتم معايرة كل مقياس تدفق حسب الغاز، حيث تؤثر كثافة ولزوجة الغاز على القوة المولدة من قبل الغاز على الكرة الطافية، لذلك وجبت المعايرة. وتحريا للدقة، فقد تم في بعض أجهزة التخدير استخدام مقياسي تدفق واحد للتدفق العالي وآخر للتدفق المنخفض. 5. نظام الطرد Scavenging System. يجب أن تطرد غازات التخدير غير المرغوب فيها من غرفة العمليات
وذلك لمنع المخاطر المحتملة على صحة العاملين، حيث يمكن للتراكيز العالية لمواد التخدير الطيارة أن تتسبب بأعراض غير مرغوب بها كالصداع والاكتئاب أو تعطل الوظيفة الحركية مؤقتا. ويوصي المعهد الوطني لأمانة المهن الأمريكي NIOSH بأن يكون تركيز هالجينات غاز التخدير أقل من 2 لكل مليون أو 2 ppm، ويجب أن يكون مستوى أكسيد النيتروز أقل من 25 وحدة لكل مليون 25 ppm. ويمكن طرد الغازات غير المرغوب بها عن طريق نظام طرد مركزي أو عن طريق خرطوم إلى الخارج، وهناك أسلوب يتيح مرور غازات التخدير غير المرغوب بها إلى نظام احتوائي للغاز يقوم بتنقية غازات التخدير ليعاد استعمالها. ونظام طرد الغازات هو النظام المتوسط بين نظام الإخلاء الغازي وبين صمامات الزفير الموجودة في دارة التنفس، أي أن هذا النظام يعمل كخزان يستوعب غازات التخدير مؤقتا حتى يتم إخلاؤها عبر نظام الإخلاء الذي يكون جزءا من شبكة الغازات العامة في المشفى.